في اسمها القناة. ها هاي السوداء شو اسمها؟ أشكرك، الله يسلمك وعمرك طويل إن شاء الله ويسعدك أنت وعائلتك. طبعا مثل المحطة الثانية حين نصر لا بس هواجري ولا اخباره ولا زاد. أنا كنت بالدوام، أنا رجال عسكري، فخابروني من البيت قالوا يابا زوجتك متمرضة فد مرة حالتها الصحية تعبانة، راح نسوي لها عملية، انطينا موافقتك، انطيت الموافقة يابا سوي العملية. أخذت إجازة من الدوام وجيت، فشفت زوجتي حالتها مو طبيعية، دكتور مازن مسوي لها العملية مالته كلها بالغلط، وبالأسبوع مرة يجي لزوجتي، وأنا عندي أطفال 2 زين، وأنا رجال عسكري. رحنا يعني معقولة مريض بالمستشفى يقول جيبوا لي للعيادة؟ يعني هو ميت جسديا ميت، يعني بس روح أنا أخذ للعيادة شلون؟ تحليلات كلها خارج المستشفى، علاجات كلها خارج المستشفى، لحد الآن احنا 12 مليون صارفين عليها، 12 مليون أي نتيجة ماكو، أي نتيجة ماكو. قال صار عنده فشل كلوي، قلت له تعال أنا أعطيك كلى مالتي، أنا أتبرع لزوجتي كلى مالتي، أنا أعطي الكلى، أنا أعطي لزوجتي الكلى، أنا أعطيك الكلى، ماكو. رحنا له للعيادة يقول جيبوا للعيادة، السكرتير ماله يخابر يقول احنا الدكتور يقول احنا نفضها وياكم عشائريا عادي ماكو مشكله، احنا عشائريا ما نريد، احنا نطالب القانون، نطالب وزير الصحه ورئيس الوزراء دوله رئيس الوزراء المحترم، ونطالب القائد العام للقوات المسلحه باتخاذ الاجراءات بحق الدكتور مازن لكونه منتسب في الجيش العراقي الباسل. بنتي كل شيء ما بيها اتخربطت، وداها رأسا دخلها عملية وسواها عملية خطأ، تشخيص خطأ، بحيث سبب لها قرقري، صب بلها أمعاها خاست، وكلياتها وقفن، كل سبب العملية، كل سبب العملية، لحد ما وصل دماغها ها وموتها. بنية شابة وردة، بنية اللي يشوفها يعني تقول يعني حرامات هاي، استغفر الله، أنا ما أريد أكفر، استغفر الله يا رب، استغفر. لو مريضة معلعلة أقول إيه هذا أمر الله، مريضة معلعلة، بس ماتت خطأ دكتور. زين ابني ها خطأ دكتور، ماتت دكتور مهمل ما سوالها الفحوصات اللازمة. احنا نطلب الحق يحاسبونه، نطلب الحق يحاسبونه، يفصلوا من النقابة. ها شوف هم القاضي شي قرر على عيننا وراسنا، شي قرر بحق، هو هذا اللي نريده. الدم اطلع اكو مختبر مقابل مستشفى آزادي العام، يعني مستشفى آزادي العام الحكومية